اشمعنى البنات اللي بتتحرق؟ ليه البنات بتتحرق بتاعتنا؟ ليه الناس بتموت؟ ليه العيال ما بيروحوش المدارس؟ وزعلانين اللي انا بتكلم؟ انتوا زعلانين؟ ليه؟ انتوا ما تزعلوش، انتوا تتكلموا بقلب مليان وتطلعوا في التلفزيون وتطلعوا على النت وتطلعوا في كل حته عشان تتكلموا، عشان تعرف ان احنا اساسا سايبين بلدنا. سايبين بلدنا وماشيين مشينا عشان ايه؟ مشينا عشان شاتين بيموتوا فينا، بيموتوا في ابرياء، اطفال، سيدات ايه؟ ده ابني ما بيخاف يروح الدرس، بيخاف يروح المدرسه، بركبه كل يوم تاكسي عشان ابقى خايفه عليه. طب ليه كده؟ ليه الظلم ده؟ ليه؟ رئيس الجمهوريه عنده علم، ليه ما بيتحركش يعمل لنا حاجه؟ لان الرئيس ما عندوش علم. هو ما عندوش علم، ما يعرفش الكلام ده، بس كتير بيقول له امان، الدنيا امان في العريش والدنيا خربان. فين الامان؟ الامان اللي احنا نتربس بالترابيز، اوعى حد يفتح الباب الا لما يشوف فيه، درجه ان انا افتح حد يخبط على باب الشقه، مين يقولوا لما يقول لي انا مؤبناوي انا؟ طب ليه طيب؟ ليه احنا الناس تخبط على البيت وخايفين نفتح لها؟ ليه؟ عشان ايه؟ عشان شويه شباب ما عندهمش رحمه ولا دين ولا ايمان. اقول ايه؟ اقول حسبي الله ونعم الوكيل فيه.